الا جا ياخذ 6000. هذه انا مسلم، وهذيك مسلمه، راه الاسلام. إنا لله وإنا إليه راجعون. فمن بعد السماع ديالنا ديال الوفاة ديال الأم ديال الأخ ديالنا والصديق ديالنا واللاعب الدولي السي أمين عدلي، اللي كان في الحقيقة في المعسكر، وبالتالي الأم ديالو اللي توفات، فباسم السيد رئيس الجامعة الملكية المغربية السيد فوزي القجع اللي كيبلغ العزاء ديالو للأسرة ديالو الصغيرة والكبيرة. فشكرا لكل اللي حضر معنا اليوم باش انه يكون في التشييع ديال الجنازة ديال الام وديال الاخ ديالنا واللاعب الدولي اللي هو امين عدلي، واللي ادى باش انه جا وادى العزاء ديالو. فشكرا مرة اخرى للمغاربة اللي دائما تتعتبروا اسره واحده. فنتمناو ان شاء الله الصبر والسلوان للعائلة ديالو، ونتمناو ان شاء الله باش يعني باسمي واسم اعضاء المكتب ديال عصبه جهة فاس مكناس اللي قدموا العزاء. فهذا واجب ديالنا دائما نحن كمغاربه، كجمعويين وكاجتماعيين، دائما تكون هناك المساندة وتكون هناك الدعم النفسي اكثر من كل شيء. فشكرا لكم، شكرا للاخوان ديالنا ديال رجال الاعلام اللي جاوا حضروا وكانوا يعني عند الحضور ديالهم باش يساندوا الاخ ديالنا والصديق ديالنا واللاعب الدولي سي امين عدلي. شكرا لكم مرة اخرى، فعزاؤنا واحد في الام ديال المرحوم ديالنا. اللاعب الدولي كيبقى في النفسية ديالو، خصوصا انكم تلاقيتوه، كيفاش كيحس؟ واش مستعد ربما؟ فصراحة يعني ملي كيجي لهنايا وكيشوف هاد الاخوان ديالو ولا العائلة ديالو ولا الناس اللي جاو حضروا، الناس من السلطات والناس اللي تكلفوا منذ الامس هما واقفين على قدم وساق من اجل انهم يكونوا كدعم ليه وكاسره ليه. فصراحة هو تيعرف راسو بانه هذا البلد ديالو وهذه اسرته، فكلنا هذه الام ديالو، فهي راه الام ديالنا جميعا. فكنا تالمنا من جهتها، ولكن قضاء الله، يعني انا لله وانا اليه راجعون. يعني نتمناو، فمن الناحية النفسية ديالو ما نقدرش انا نحكم عليها، ولكن حنا تنعرفوا هاد الوقفة ديال الاخوان ديالنا وديال الرجال ديالنا، لا الاعلام ولا الناس السلطة ولا العائلة ديالو، الحضور ديالهم من الامس، فراه هذا هو الواجب ديالنا، وهذا هو اللي على الاقل تيهبط ديك، تيخفف على الاخوان ديالنا ولا بخصوص داخل المجتمع ديالنا. راه فالعزاء اللي كنقدموه راه هو الدعم النفسي وهو السند ديال كل واحد فينا. فمرة أخرى إنا لله وإنا إليه راجعون. فباسمي وباسم رئيس الجامعة الملكية المغربية كيشكر جميع الإخوان اللي حضروا وساندوا الأخ ديالنا اللي هو أمين عدلي في الوفاة ديال الأم ديالو. شكرا مرة أخرى. يلزمني، هذا أقل ما يمكن يدار. حنا كنعرفوا الجامعة يعني كتوقف على جميع التفاصيل الصغيرة والكبيرة بالنسبة للاعبين، المؤطرين، المدربين، سواء الممارسين أو المتقاعدين، وهذا يعني معروف على الجامعة. حقيقة أن هذا الوقت هذا الشيء اللي خصو يكون هو التآزر، هو التلاحم، هو يعني الوقوف في الأوقات الحرجة مع أي واحد في المصاب الجلل، وخاصة اللاعبين اللي كيكونوا خارج المغرب كتكون هاد الأجواء هذه كتجيهم شوية صعيبة. شفنا الجنازة كيفاش كانت وشفنا الوضعية ديال أمين عدلي اللي نتمناو الأم ديالو الرحمة والمغفرة. حقيقة أن الجميع بدون استثناء قام بالواجب اللي خصو يدار، وهذا معروف على المغاربة سواء في المجال الرياضي ولا المجال الثقافي ولا الفني، وخاصة المجال الاجتماعي والتضامني. إذن، الحمد لله. التأثير على النخبة، على المشاركة ديال أمين؟ شو احنا شوف، اللي وصلني واللي عارف هو ان رئيس الجامعة مع وليد الركراكي واقفين على الصغيرة والكبيرة، وهما الان يعني مواكبين هذا العمل في شخص لا الكاتب العام ديال الجامعة ولا رئيس عصبه فاس مكناس ولا ممثل الجامعة كذلك السي الجامعي، اللي كيحاولوا انهم يخفوا من الالام ويخفوا من الضغط ديال هذا اللاعب. واكيد ان هذه الاجواء هذه، في هذا يعني في ما هو. حزن غادي يولي مفخرة لهذا اللاعب هذا، وغيولي حتى اللاعبين، لان في الوقت الحزه الا ما وقفتيش مع الانسان فهو يعني كيتاثر بزاف، ولكن العكس بالعكس، الا وقفتي معاه وحس بامور ايجابية اكثر فغادي تولي. لان الوفاة الحمد لله، شفت ان امين عدلي مع العائلة ديالو مؤمنين بالقدر، مؤمنين بهذا المصاب الجلل، وبالتالي فغادي ترجع بشكل جيد ان شاء الله عليه وعلى النخبة الوطنية. الله يجزيكم بخير. ايوا انا لله وانا اليه راجعون، هادشي ما كتب الله، الله ينشر عليها الرحمة ويرحمها. كانت مريضه والله ينشر عليها الرحمه، وهادشي ما جاب الله. انا لله وانا راجعون. الحمد لله، الحمد لله، كلش مغاربة وقفوا معنا، كنشكروا الجميع، كنشكروا الصحافة اللي وقفت معنا، الله يجازيكم بخير، وكنطلبوا منكم انتم تدعوا مع هذه المرحومه، الله يرحمها وينشر عليها الرحمه، وشكرا. في الجامعة الوقوف ديالها مع وقفت من البارح الجامعه، واقفه، تكلفت بكل شيء، الله يجازيهم بخير. جات تعليمات من البارح، جابوا الكواتون، جابوا لنا كل شيء، هما اللي مكلفين بالعدل، كنشكرهم والله يجازيهم بخير. الجامعة هي اللي مكلفة بكل شيء. البطل ديالنا، الاسد ديالنا. دايرة حالته النفسيه، الله يحسن. ايوا مدهوره، والله يصبروا، الله يصبروا، الله يصبروا، الله يجازيكم بخير، الله يصبروا، الله يبارك فيكم، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. كنا كنتمنى باش يدير يلعب شي مباراة في la coupe مع ما شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. الله يعاونو بالدعاء، راه مرضي من عند والديه، امه وباه مرضي، الله يولي برحمة الله، وشكرا لكم، شكرا. الدعم ديال المغاربه. اما سيدي الله يجازيهم بخير، الله يجازيهم بخير، هذا هو المدن في المغاربه. شكرا، الله يجازيهم. Je ne demande pas la lune, mais il y a une solution. Les gens, les docteurs sont face à la femme. C'est son frère qui a.